बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कुरान मजीद की तिलावत करेंगे 24वें पारे की आयत नंबर 45 रुकू नंबर 6। हामीम तंजीलुल मिनर्रहमानिर्रहीम किताबुन फुस्सिलत आयातुहु कुरआनन अरबिय्यन कुरआन यअलमून बशीरन व नज़ीरा फ़अरज़ अक्सरुहुम फ़हुम ला यस्मऊन वक़ालू क़ुलूबुना फ़ी अकिन्नतिन मिम्मा तदऊना इलैहि व फ़ी आज़ानिना वक़ुरun मिन बैनिना व बैनक हिजाबुम व अम्मा इन्ना लआबिदून कुल इन्नमा अना बशीरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहु वाहिदतन फस्तकीमूना इलैहि वस्तगफिरून وويل للمشركين الذين لا يؤمنون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون قالوا أنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيمان وسواء النسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان وقال وللأرض ائتيا طوعا أو كرها وقالتا أطعم طائعين وفقسئن سبع والسماوات في اليومين وأوحى في كل فالسماء أمرها وزينا السماء الدنيا وبسابه حفظا ذلك تقرير العزيز العليم وإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون وأرسلنا عليهم ريحا صرصارا في أيمان الناس حيثات لنذيقهم عذاب الخزي في حياة الدنيا وعلى عذاب الآخرة أخزى وهم لا يبصرون وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا الأعمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ويوم يحشر أعداء الله إلى النار
فهم يذاعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تسترون أشد هذا عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا بما تعملون ذلك لكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبتم من الخاسرين فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعبدوا فيما هم من المعتبين وقصصنا عليهم القرآن وقصصنا لهم بين أيديهم ومعهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون فلا نذل الذين كفروا عذابا شديدا ولا نجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أنزلنا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا الجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في حياة الدنيا في الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إني من المسلمين ولا تستوي الحسنات ولا السيئات ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة وكأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس والقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت بربك إن الذي أحياها محيي الموتى إنه على كل شيء قدير إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب غزير لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد ما يقول لك إلا ما قد قيل للرسول من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم ولو جعلناه قرآنا جميعا لقالوا لولا فصلت آياته أجميع وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم ورق وهم عليهم أمى أولئك ينادون من مقام بعيد ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمات سبقت من ربك لقضي بينهم وإنه لفي شك منه مريب ومن عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد